شي بعض المرات كيكونوا عندنا دي فوطون اللي صعب اننا نحيدو منهم مثلا الباك جراوند ولا شي حاجه باغ اكزومبل مثلا الشعر لي شوفو ولا الهير ولا اي حاجه مثلا معكشه في هاد البارتي هادي ما كنقدروش انا نحيدو هادي سينو مثلا الا جبت الاريزر تول باغ اكزومبل بحال هكا دونك كتحيد حتى ديك لابارتي ديال الشعر دونك صعيبه شويه. دونك كاين الحل ديال هاد القضيه هادي اننا غنمشيو للسيليكت غنكليكيو على كولر رانج. Après, on va définir ديك لا بارتي اللي باغيين نحيدو. مثلا هاد لا بارتي هادي كيف ما كتشوفوا انها كتحيد بشويه بشويه. المهم بحال هكا. المهم فهاد لا بارتي هادي دونك هاد لا بارتي هادي خصها تكون عندي بالابيض، ما خصهاش تكون عندي بالكحل. كنحاول انني نقلب على شي دروبر بلاس كيزيد يحيد لي دوك لي بارتي اللي مثلا هنايا في البلاك. هاد البارتي هادي نزيد نكليكي باش تحيد، عاوتاني نجي هنا باش تحيد هادي، غنجي عاوتاني هنا عاوتاني هاد البلاصه هادي وهي غادا هنا عاوتاني هنا عاوتاني. دونك باقيين شي حويجات هنايا خصهم يتحيدو. دونك كنجي نكليكي هنايا اي فوالا هاني ساليت التحياد ديال داكشي اللي باغي نحيد. كاينه واحد البقعه سوداء هنايا خصها تحيد حتى هي من بعد نحيدوها، حيت الا جيت كليكيت دابا غيتسيليكسيونا كاع حيت هنايا الكحل غيتسيليكسيونا حتى لي بارتي اللي كاين بالكحل هنايا. دونك غنجي لهنا غنكليكي على وايت ماتش. دونك قلبت داك سميتو باش يتسيليكسيونا ليا ديك لا بارتي اللي ما محيداش بحال هاد الشكل هذا. ابخي غناخد كويك سيليكشن تول، غنكليكي على الكويك سيليكشن تول موان، غادي نبدا نحيد كويك سيليكشن بلاس بليطو باش يسيليكسيوني ليا ديك لا بارتي. ابخي ملي غنسالي غنكليكي على سيليكت انفيرس اللي كاينه هنايا باش يسيليكسيوني ليا لانفيرس ديال داكشي اللي باغي. غنجي الموان سيليكشن تول، باقي ندير بارتي هنايا خصني نحيد، خصهم يكونوا داخلين ما يتحيدوش. دونك فوالا ابخي ما ساليت غنكليكي على لو ماسك ديالي بحال هاد الشكل. فوالا كنكون حيدت سميتو مي باقي واحد دي بارتي غري لاصقين في الشعر هنايا. الا زوميت شويه غيبانوا ليكم بحال هكا هاد لي بارتي هادو. دونك كيفاش غنحيدوهم غنشوفو كيفاش يتحيدوا. غنجي غنكري واحد الكالك جديد خاوي هنايا نيو لاير، غنكليكي على البراش تول، براش تول صغر من السايز ديالو بحال هكا. وغنكليكي على الاي دروبر اللي هو هذا باش نسيليكسيوني الكولور ديال الشعر اللي نرسم عليها، اللي غنحيد بديك لا كولور غري. ابخي نرجع للبراش تول ونبدا نلون بحال هكا بحال هاد الشكل. دونك ديك لابارتي اللي بالرماد كاينه تما. ابخي ملي نسالي غنجي لهنايا غنكليكي على كرييت كليبين ماسك باش يلصق ليا داك اللاير على الشعر باش يحيد دوك لي بارتي اللي بالكري كيف ما كتشوفوا بحال هكا. ابخي غنجي غنبدل ليه ليفي ديال الكولور لهاد البلاصه هادي، كليكي على اوفرلاي. فوالا كيف ما كتشوفوا ان ديك لا بارتي اللي بالكري تحيدات. نقدر نسيليكسيوني ان في واحد اخر مثلا غتشوفوا لي زيفي كاملين اللي كاينين هنايا. كاين الهارد لايت، كاين الاوفرلاي، كاين لينير داج دا ما جاش معاه، الكالر داج ديجا لامع بزاف، الداركر تا هو جا مزيان مي كتشوف هنا انه عطى شويه ديال لا كولور اللي لامعه. دونك كيبقى احسن اختيار هو الاوفرلاي اللي كيعطي لا كولور ديالو الجماليه ديالو اكسيتيرا. دونك نخليوها في الاوفرلاي وندوزو لا بارتي ديال الباك جراوند. دونك غنحيد هاد لا بارتي هادي مهماش. دونك غنكليك على الاريزر تول اولا الاي.
نبدا نحيد. فوالا كتبقى واحد لابارتي صغيره هنايا خاصها تحيد، ماشي بالسوفت، غتحيد بالهارد بحال هاد الشكل. السوفت كنحتاجو في شي حاجه اللي كتكون خاصها تحيد بدقه، دونك كنستعملو الهارد باش نحيدو كاع داكشي. فوالا كنكون ساليت من لابارتي ديال التقطاع ديالي في الوضعيه ديال الشعر. ودابا غنجي نبدل الكولر باك جراوند، اولا ندير باك جراوند جديده. دونك غنمشي ندير نيو، ولا نجيب ديك لا فوتو ديالي ديريكتومون اللي هي هادي نحطها عندي هنايا بحال هكا. نجيبها من مور كليكي على اونطري من مور سميتو. فوالا نكبر الباك جراوند ديالي باش يجي على سميتو لايك دا. بخي هذا خصو يكون على هاد لابارتي هادي. اي فوالا غنجي غنلصق لو كالك ديالي مع ليماج ديالي، باش الا جيت حيت دابا مثلا الا جيت كحزت غير هاد لو كالك ديال البنت، غيمشي ليا داك الكليبي الماسك ديالي وغيبقى داكشي. دونك الكليبي الماسك لاصق على لي شوفو، دونك خصو يتميرجا مع، خصو يلصق مع، خصو يتكورا مع. دونك غنديرو ميرج لاير، غنديروهم غنسيليكسيونيهم بجوج. غنسيليكسيوني اللاير ديالي، غنكليك على شيفت، غنبقى مكليك عليها ونكليك على لو كالك ديالي. ابخي غنكليك دروا وغندير ميرج لايرز. فوالا هما تميرجاو. ابخي غنجي غنكحز سميتو كيف ما شفتو دابا الكليب الماسك بقى لاصق على سميتو، واخا حركت الدوزيام كالك. دابا غندير واحد لي زيفي هكا كومسا. دونك نكري واحد لو نوفو كالك باش تشوفوا حاجه جديده عاوتاني. نجي للبراش تول، نكبر السايز ديالها بحال هكا. نجي نسيليكسيوني مثلا شي كولور، مثلا البينك كديس. نجي عاوتاني نسيليكسيوني كولور واحد اخر مثلا الزرق بحال هكا. وكيف ما شفتوا ان داك لو كالك اللي درت فيه جوج ديال لي كولور اللي درت في الجنب، دونك غنبدل ليهم الاف ديالهم باش يعطيو واحد ليفي زويون. دونك سوا غندير الاوفرلاي كيجي زوين لاصق عليه، نقدر نبدل ندير اف واحد اخر. مثلا هاني كنبدل، كاين كولر داج، لايتن، لينيير بيرن، كاين ملتيبلاي، كاين الكولر بيرن هذا لاصق عليه بزاف، الداركر، كاين السوفت هذا خفيف شويه، مي الاوفرلاي كيبان زويون. دونك نقدر نابليكيه حتى على البنت عاوتاني. دونك نجي نابليكي بعدا هنايا عاوتاني. فوالا جا شويه كبير على هذيك، دونك غنقص من السايز، خليها 1000 حسن. هادي صغيرة بزاف، خلوها 1200. لا خصها تجي عريضة شوية، خليها 1500. فوالا دابا مزيان. اي فوالا نابليكي. نجي عاوتاني ندير نفس لا كولور الغوز بينك بحال هكا. ندير الاوفرلاي، غندير الكليبي الماسك لايك ذس. نقص شويه من الاوباسيتي، يعني ما يبقاش باين على سميتو على الجسم بزاف.
دونك بهاد الطريقه هذه غنكون ساليت درت لي زيفي، قطعت داك او نيفو ديال لي شوفو بطريقه اللي خليت فيها غير لي شوفو اللي باينين مع الباك جراوند. دونك هذه هي الطريقه باش اننا نقطعو شي حاجه مثلا صعيب علينا اننا نقطعوها. دونك كنسيليكسيوني داك الكولور اللي خصنا نحيدو وكنخليو لابارتي اللي باغيين نخليو. دونك كان هذا الشرح ديال لابارتي ديال كويك سيليكشن تول و لابارتي ديال كيفاش نقطعو شي حاجه فحال لي شوفو فحال هذا. دونك في الحلقه الجايين غيكونوا حوايج جداد. سلام عليكم.